السلام عليكم، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير في امان الله. مرحبا بكم في عالم لوجين، الناس اللي كانوا والناس اللي غادي يجيو ان شاء الله. اليوم فيديو زوين بزاف. اخيرا غادي نسافروا، وحنا دابا في الطريق مسافرين. كيف ما كتشوفوا العام اللي فات ما سافرناش على حسب الظروف ديال كورونا، وهذا العام هذا بغينا نعوضوا العام اللي فات. الوجهه ان شاء الله كيف ما كتشوفوا غتكون الشمال تطوان. غادي نمشيو بالضبط ان شاء الله لمارتيل. كتشوفوا الدنيا غزاله وزوينه في الطريق، الخضوريه والناس كتبيع الكرموس، بزاف ديال الحوايج في الطريق، الطين، كانت ممتعه بزاف بزاف بزاف. ايوا هذه هي الطريق نمشيو ديالنا. لهاد العمارة هادي اللي هنا، اللي دخلنا وطلعنا وكنا كنشوفو كامل. الله فين والله. الواحد كيمشي للشمال لحقاش فيه البحر، هادي لاكار ولا شنو؟ ما كيكونش فيه الصهد. هذوك خلاص الطريق بمارتي اللي كنا هنا، ولكن احنا في هذا الصف. قبل ما هنا هي نشوفو وقفنا في الحمراء. كيف ما كتشوفوا بلاصه غزاله، فيها واحد العين، فيها الماء ديالها رائع جدا، مبرد داك الماء غزال، ماء معدني واعر طب. شو كيدير تبارك الله، الجبال غزاله، النجوم براد. نقولوا كيف ما كتشوفوا كاينين بزاف ديال الناس، وشوفوا المناظر اللي عطانا ربي سبحانه وتعالى غزاله. تبارك الله الخير ربي يسير، كلشي موجود. وهنا الحمد لله وصلنا المدينة ديال تطوان، بالضبط مارتيل. الحمد لله على السلامة. وهذه هي الدار اللي كرينا في مارتيل، جايه في الطابق الثاني. هي هذه شدت علينا الباب، هي تحلات الباب. هذه هي الدخله. كاينه اول حاجه دوش، وكاين هنايا في هذا الكولوار هذا كاينه كوزينه، طبيعه الحال فيها كلشي، البوطه، الثلاجه، المسائل ديالها، الماينات. فيها هنا واحد البلاكار، تخرجي من الكوزينه كتصيبي هنا واحد بيت نعاس. فيه هنايا بلاكار دو طابل دو نوي. عاود كاينه هنا واحد الكليسه بالتلفازه، فيها 3 ديال السديدرات. دار كبيره مزيونه، زعما تهز عائله كبيره. وكاينه هنايا عاود واحد الكليسه حتى هي فيها 3 ديال السديدرات. واحسن حاجه في الدار هي البالكون، كيطلع على البحر مباشره، غزال على هذا الشكل هكا. كاين شويه ديال الريح. شو البالكون شحال واعر، واو، واعر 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 وكبير. هنايا الواحد يشرب قهوه، يفطر، واعر، المنظر هائل. والله الا دابا غير اجيو لمارتيل، والله الا فيه الكرا رخيص، ما غاليش بزاف مقارنه مع الاعوام الاخرى، والديور موجودين وما كاينش البشر كتير، والناس دايره الاحتياطات ديالها، يعني الواحد ما عنده لاش يخاف. وما تحرموش راسكم من هذا الجو الرائع جدا. ومن
بالنسبه لهاد الدار هذه اللي وريتكم انا، حنا كارينها ب 300 درهم الليله. موجودين هاد لي السفليه اللي ما كطلش على البحر دايره ب 200 درهم، يعني الفرق بيناتهم ديال 100 درهم. اللي زايده هو هاد الاطلاله هذه على البحر، يعني موجودين الكرا، يعني الكرا رخيص هاد العام هذا. حنا مولفين الاعوام اللي فاتوا كانوا كيجيو كنا كنصيبوا كاع على رخيصه هي 400 ديال الدرهم. دابا موجود الخير اللهم لك الحمد. كما كتشوفوا هكا المنظر رائع. حنا غاديين في لاكورنيش اللي كيبان لنا هاد المطعم الطربوش، خلينا انتباه باش نشوفوا فيه مأكولات ديال الشرق. هنا كاينه الكنافه بجميع انواع ديالها والاشكال ديالها. المهم هنا الحلويات، هذه جهه الحلويات. هنايا باغا نتذوق الكنافه، مازال ما عرفتش اين وحده فيهم ناخذ، وهي كتقول لي كل وحده شتو فيها. وبالاخير اختاريت هاد الكنافه هادي، قالت لي فيها كاوكاو والبيستاش والزبيب وشل حوايج. انا قلت نتذوق هادي. دابا مشينا باش نجلسوا. هادو هما الطرابش اللي كيتميزوا بهم. كاين هاد الطربوش الخضر وكاين واحد الطربوش الاحمر. هذا بالنسبه للرجال وهذا للعيالات النساء. هذه هي الكنافه اللي خديت، كتجي على هذا الشكل هكا. فاش دقتها جاتني حلوه بزاف بزاف بزاف، فيها واحد الحلاوه خطيره، حلوه بزاف. وهنايا طلبنا الطعميه، كتجي على هذا الشكل هكا ما بيهاش. وهنايا البحر والمينا، يا سلام. والله شد واخ
واخا فاش ما بغيتي غندور هادشي باش نوفي مع ديك الساعه. وفي الاخير اختارينا نلعبو بهذا الجو هذا ممتع زوين. قطعت الصوت لحقاش كانت الموسيقى مجهده وكان صداع بزاف، داكشي علاش قطعت الصوت. المهم استمتعت بهذا النهار هذا، وانا كنصيب هذا الفيديو هذا كذلك استمتعت لحقاش بغيت نشارك معكم هذا الاستمتاع اللي استمتعت به. وهذه هو الفيديو ديالنا على هذا الشكل هكا، نوع جديد. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، تفرجوا فيه وخليوا لي لايك وكومونتير. هذاك لي كومونتير والله الا كتحفزني. شكرا لكم كاملين، وشكرا بطبيعه الحال على المشاهده. دمتم في رعايه الله.